فرغ قلبك. لو كان تطيح طاكسي جد وحسان، رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل دارت صحبة مع القانون، الاخر راضي بالشي قال هكذا لازم تكون. وليك l'ANSEJ 100 مليون يسهل زواج، فرغ قلبك معانا كون رزين ما تتنرفاش. وفرغ قلبك، وفرغ قلبك. تصور أنك في يوم من الأيام تركب سيارة أجرة، تلقى مرأة تطلب من راجلها يقعد في الدار ويقوم بالأشغال المنزلية. أنت واش يكون ردة فعلك؟ إذن شوفوا هاد السيد واش كانت ردة الفعل نتاعو. لا لا، ما تدخلش تشرب قهوة، non non، ما تسقسينيش، ما تسقسينيش. سبحان الله، ما تفهمش، جاب لي ربي حوسبات برا. c'est ça، oui oui، c'est ça c'est ça، هادي هي. سوا سوا. غلطة حياتي اللي تزوجت بك، والله غير غلطة حياتي اللي تزوجت بك. راح انت، راح قال لك راجي ما دخلك، راح انت برك بالعشاء، طيب العشاء وتمسح. راح انت بعمرك ماذا بك ما لقاكش في الدار، بس قلقتني على جالك، درت لي مشاكل مع الناس ما نعرفهمش، même pas درت لي مشاكل. هيا c'est bon. الله يهدينا. ما رانيش نقطع في حوايجي على بالك. الله يهديك يا اخي. وانا قلت لك ما رانيش نقطع في حوايجي باش تقول لي الله يهديك. ما انت ما تزيدش تقولي ما كاش الرجال، parce que مازال كاين الرجال، بالك راجلك ماشي راجل. parce que مازال كاين الرجال. ما تهدرش على راجلي، هذه وحده. c'est jamais. ايه ما راهوش قدامك باش تهدر عليه، parce que كان راهو قدامك ما تهدرش عليه. d'accord؟ علاش؟ سمحي لي. راك مسامح. تهدر على راجلي، تعرفوا انت باش تهدر عليه؟ تعرفوا باش تهدر عليه واجبني. تعرفوا باش تهدر عليه؟ راكي عرفتيه بلا ما نعرف. ah bon؟ كان جا هنا كان يضربك على بالك. je t'assure غير يضربك، ندم على النهار اللي زدت فيه. على بالي. heureusement heureusement القانون راهو معانا، heureusement القانون راهو في صفنا وعاطينا حقوقنا. حتى حنا ما عندناش نتزوجوا. غيكون مع راجلك. علاش راك تشوف فيا مهبوله نتايا؟ والله سبحان الله يا ربي وعطيني الصبر. دوك اقسم بالله غير حبسك قدام la police، غير تخلص عليك مال. حبسي السيد يهضر معاك. كي انت كي هذا اللي راهو يهضر، d'accord؟ كي انت كي هذا اللي راهو يحقر فيا. خدام. هاني قلت لك، هاني قلت لك خدام. ايه درتي حكاية وحدك اختي، انا حقرتك. حقرتني. ايه حقرتني. ايه الله يهديك. حقرتني. الله يهديك. oui حقرتني. الله يهديك. امين. انت راكي تحقري على بالك. علاش انا راني parce que شفتي روحك مرا ومنا كي تحقري هذا ما parce que حنا ما نديروا لك والو يا اختي. الله يسترك. بدلي ساعة بساعة و c'est bon. بدلي ساعة بساعة c'est bon. كي تلحق للصح بدلي ساعة بساعة. كي قلت لك la police، la police ما تقعديش روحي تشكي على بالك. الله يهديك على بالك. يردوك ولا 6 شهور طبيب ما ينحيها لك. علاش حبس للرجال ياك؟ هاني قلت لك بالك راجلك ما ينجملوش، انا نجملو. ايه ياخذ تحت الحبس راجل. وشنو؟ راجل حاجة، راجل حبسه هذا هو. كمل على جال المراة. ايه normal فيها بطينه. الو ça va، واش راكي سميرة؟ ça va؟ مانيش مليحة كاع انا. هذاك القط هذاك حبوا يخرجوا له القرون ولا لي راجل. خلينا شتي كيف ولاو الرجال سبحان الله، قاسهم تحلاب يا قاسهم تحلاب. c'est grave والله c'est grave. نحبط هنا خير يا خو، سير باش ما بغا يتنفس. واش خو؟ نحبط بالك لهنا. يا خو تما يا خويا لا dérangيتك نهبط انا. نهبط انا ماشي مشكل. تحبطيش؟ علاش تحبطي؟ لا لا نهبط انا، نهبط. حطني حطني. ما نخدمش هكاك دير بينا في المشتري انت. يا خويا حطني. الله يسهل عليك. حطني. والله العظيم. حطني. ما تعيطيش باباك ما تعيطيش. ايه قلت لك حطني. حطني. اهضري على راجلك ما تجمعيش يا. ايه حطني نجمع. تهبط واش تقول لك مالك مني هذه هكا. برومو تاني الله لا عبادي عينو. حطني هنا، حبس هنا، حبس هنا، حطي على حبس هنا، حبس هنا. لا استنى الغاش. حبس هنا، حبس هنا، حبس هنا. يا واسمك خلصيني. طلاب يا اخي. واش؟ طلاب. زين هذا راحت. خلاص خلينا. ما خلصتنيش. ما خلصتنيش والله ما خلصتني. لا حول ولا قوة. واش بصاحبي مثلا واش ناخذ؟ خرجنا غير ما طلع عقبه. انا البيار. ها؟ البيار. صافا صافا. ما خلصتنيش. ما فهمتش انا هذه المصيبة هذه. والله ما خلصتني. شنو يا ريت وين بلا. يا صاحبي القانون راه كاع من جهتهم وهما راهم كاع يبغوا هما ما يحكموا، حنا ما نديروا والو، ما نجمو نديروا والو، c'est impossible. هذه باش نقولها لك تما كما قال لك نشوفوا نسكتوا وصافي. انت ما تنجم دير والو. علاش مالي انا مرتي انا ما كيف ما نجم نديروا والو؟ تكون عندك بصح غادي ينجموا. مش عرفتنيش صاحبي علاش راك ما على باليش انا. لا لا يا خو بالك انت ما باليش شكون كاين اللي ينجموا يا خو، مازال كاين الرجال ومازال كاين impossible صاحبي impossible. القانون ليهم ما تنجم تقلي حبه بيض معاهم. والله غير صح impossible حبيبي. كذب عليك الكاذب اللي يقول لك انا وانا ندير انا وندير، كي تشوف انا ندير يدخل للدار يولي شاشه صاحبي. وانت علاش تزوج مع واحد عندها الدار؟ يا صاحبي نخدم قهواجي صاحبي، ندي 400,000 في الاخر في السيمانة. معليش هي archi milliardaire vrai عندها. معليش بصح نقول لك حاجة، عيش نهار سردوك ولا 100 سنة دجاجه يا خو. marié صاحبي؟ ماشي نتزوج وما نتزوجش. يا صاحبي فيها غادي شغل تزوج صاحبي غادي تشوف روحك كيما هكاك صاحبي. لا لا. عاودي على الشيطان صاحبي. شو والله ما صرات. كادي ولا ما صرات صاحبي على الشيطان. والله غير صح، وكنت تحت رجعني هكذاك ولا. ما طلعناش واحد قلبه سخون انتيك لاباس نقصروا معاه شوية. انا برك قلقتني غاد ما كاينش رجال. imaginez هادي قلقتنا يا. تكون زعما هادي تكون المراة تاعك باش معاها. اخو انا مع السيد. لا لا ما ان شاء الله ما تكونش عرسك تولي. لا لا قلت لك زعما هذه اللي كانت المراة تاعك. ما تقدرش تهضر معاها خليها. ما نتزوجش هذه نطلقها انا. l'essentiel خويا هي bien كاع بيناتهم. ما نهضرش معاها انا، ما نهضرش معاها انا هذه بنات تبقى بيا خويا. انا يجي ال tour تاعك في حسابك خويا والله راك غلط. انا marié عندي زوج دراري خويا. هلا هلا والله العظيم. السلام عليكم. فرغ قلبك لو كان تطيح تاكسي جد وحسام رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل دارت صحبة مع القانون، الاخر راضي بالشي قال ضربهم. ان شاء الله يجيب الخير والنعمة ان شاء الله ويعطيكم الصحة. فرغ قلبك لو كان تطيح تاكسي جد وحسام رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل دارت صحبة مع القانون، الاخر راضي بالشي قال هكذا لازم تكون. وليك لونساج 100 مليون يسهل الزواج. فرغ قلبك معانا كون رزين ما تتنرفاش وفرغ قلبك.